وصفه ديال عشبه الكثيرة. عشبه الكثيرة كتزيد في المناطق الانثوية، كيولي الوجه ديالك تبارك الله عامر ومدور، وكتبان عليك بسرعة وما كتاخديهاش مده طويلة، مده ديال 3 الاسابيع، 2 الاسابيع حتى لشهر، شهر ما تفوتيهاش. تعرفوا عشبه الكثيرة هي هذه بحال هكايا. اللون الاحمر كيلق الشعر، خذوا اللون اللي الابيض، ديك اللي اللون ديالها ابيض، ها هي فين طحنتها حتى انا، شفتوا اللون ديالها ابيض. كتاخذوا تطحنوها وتاخذوا تغربلوها وتاخذي ملعقة صغيرة ما تفوتيهاش، داكشي باش نقول لكم تبعوا طريقه الاستعمال. ملعقة صغيرة كديروها في كاس ديال الحليب بحال هذا الشكل هذا، وتخليوها بايته ليلة كاملة حتى لغد ليه، وكتولي بحال هكا. هي صوبت راسي وبغيت نشاركها معكم، راه زوينة في التسمين. انا دابا هاد الايام خديت كنقص شوية في الوزن، ولكن شفت راسي شوية ضعفت وخفت لا يضعف عليا توجهي ولا هادي، وانا ناخذ كنصاوبها وقلت نشاركها معكم غير.